السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله فيديو جديد من سلسلة مشاكل الموقع. قبل ما أخش في الفيديو الجديد حابب بس أتكلم على موضوع شرح ال NEC. هكمله ولا لأ؟ إن شاء الله هكمله، بس لما يكون متوفر معايا النسخة الجديدة 2020. النهاردة احنا هنتكلم عن موضوع مهم جدا. الموضوع ده بصراحة هيعمل أزمة لأي مهندس موقع. الموضوع ده أنا بتكلم على الدايمنشنز. الدايمنشن هنا يعني هو طبعا اهم حاجه في رسمه الشوب دروينج اللي احنا المكتب الفني المفروض بيقدمها للاستشاري. الموضوع مش ان انت بتقدم رسمه وخلاص للاستشاري عشان تاخد عليها ابروفال او كده، او ان الاستشاري بيركز في الحاجات المهمه وبالتالي مش هياخد باله من موضوع الدايمنشن، وغالبا ده اللي بيحصل. الموضوع ان المهندس الموقع لما بيجي ينفذ 100% هيقع في مشاكل كتير، ان هو مش عارف ياخد بعد معين لاوتلت، وبالتالي بيفضل يرجع للمكتب الفني كل شويه، او ان هو بيحاول يحلها في الموقع تقريبيا وبيحصل في الاخر اخطاء. في موضوع الدايمنشنز ده في موضوع جواه مهم جدا جدا. انا منين اخد الدايمنشن؟ يعني في ناس، يعني في الرسومات اللي انا باخد، الرسومات اللي انا شغال عليها دي، الناس بتاخد دايمنشنز من الحوائط في اغلب الدايمنشنز، وده طبعا غلط جدا، خصوصا في المواقع اللي هي اندر كونستراكشن. يعني احنا لسه بنعمل صبات ولسه في اعمده بتقوم وكده، وبالتالي انا لما باجي اخد دايمنشنز هنا في المباني دي يبقى لازم اخد من الاعمده. اخد من الاعمده لان الستيل بيبقى باين وواضح، يبقى كده انا اقرب دايمنشن اقدر باخده من الاعمده او من الحوائط الخرسانيه. لكن ما ينفعش اخد دايمنشن من الحوائط. اخد دايمنشن من الحوائط دي ازاي وهي اصلا مش موجوده؟ يعني لسه المبنى لسه بيتعمل، يبقى ازاي اخد دايمنشنز من الحوائط؟ امتى اخد دايمنشن من الحوائط؟ لما يكون المبنى قائم وانا بدات اعمل شوب درونج بعدها. وطبعا واحد هيقول لي طب انت ازاي بتعمل شوب درونج بعد المبنى ما هو اصلا اتصب واتعمل؟ الموضوع ده احنا قابلنا وانا كنت شغال قبل كده، ان المقاول العام كان معين مقاول MEB. المقاول الMEB ده خلص اللي يعتبر الاساسات وكان بدا يشتغل في شغل السكند فيكس وكده، لكن الموضوع ان المقاول العام مشى المقاول اللي هو MEB وجاب مقاول اللي هو MEB التاني اللي احنا كنا فيه، وبالتالي لما احنا رحنا طبعا عمر ما المقاول اللي هو الاولاني هيديك الرسومات، وبالتالي بدات انت تعمل الرسومات من الاول، وبالتالي هنا انت ممكن تاخد الدايمنشنز من الحوائط لان الحوائط اصلا قائمه. هنشوف هنا مثلا حاجه، هو هنا من الاوتلت ده هو واخد دايمنشن من العمود الخرساني، دي حاجه كويسه تمام. وطبعا هو هنا على الحائط، هو مش متخيل ان انا لما اجي اخد الاوتلت ده هو فعلا في الهواء. يعني انا دلوقتي انا خدت الفيرتيكال دايمنشن حطيت الاوتلت هنا، طب الهوريزونتال دايمنشن اللي هو من هنا هو كام؟ انا ما اعرفش. يعني هو واخد من هنا لهنا هوريزونتال ومش واخد فيرتيكال، على اساس ان انا لما اخد من هنا الهوريزونتال هو متوقع ان البريزه دي او السوكت ده خلاص كده انا عرفت ان هو على الحيطه فمش محتاج فيرتيكال. لا، هو انا لما اجي بعمل الدايمنشن لازم ابقى متخيل ان الحاجات دي كلها في يعني الحوائط دي هوا. يبقى انا لما عاوز اعمل دايمنشن الاوتلتس دي يبقى لازم اكون فاهم ان انا لازم اخد دايمنشن رأسي ودايمنشن افقي. يبقى الاوتلت ده كده ناقص دايمنشن، انا واخد فيرتيكال بس، فين الهوريزونتال؟ اخده برضو من العمود. يعني خد الدايمنشن من هنا هوريزونتال وفيرتيكال، هنا تاخد هوريزونتال وفيرتيكال. حتى لو انت هتاخد من هنا الهوريزونتال وادي الفيرتيكال، وممكن تقيس من، طالما انت خدت من هنا الهوريزونتال ممكن اقيس ما بين الاتنين اوتلتس، مش لازم ارجع تاني للريفرنس بتاعي اللي هو العمود او الحوائط الخرسانيه. وبالتالي دي مشكله بتقابلنا هنا، مفيش دايمنشن خالص، هجيبه منين؟ اقعد ادور ازاي اجيب بقى من هنا. وطبعا احنا بنجتهد ان احنا نجيب ده منين. يعني انا بشوف هنا مثلا ان افضل بقى اشوف ان مثلا الاوتلت ده على نفس الحائط بينه وبين الاوتلت ده 90 سنتي، وبعد كده ابدا ادور على ده اشوفه هو اصلا واخد دايمنشن ريفرنس منين تاني، يعني واخد من هنا من الاوتلت ده، وافضل ادور على حاجه اقدر ارجع ليها كمرجع. بيضيع وقت كتير جدا في الموقع كمهندس موقع او كمهندس كواليتي كنترول. وانا براجع طبعا لازم بشوف الدايمنشنز دي كلها. طب هو انا بشوفها ازاي؟ مش هعرف اراجع الحاجات دي، ولازم اقعد ادور واحاول اخمن الدايمنشنز من اوتلتس جنبه، وبالتالي بيضيع مني وقت كتير. هنيجي برضو لنقطه تانية في لو اتكلمنا عن موضوع الدايمنشنز هو كبير، بس انا بحط يعني هندس معينه بحيث ان احنا لما نشوفها يبقى لازم نفكر 100 مره واحنا بنحط الدايمنشنز. فلما اجي احط هنا مثلا دايمنشن، يعني ده انا مفيش دايمنشن من الهوريزونتال، هو هنا عمل ايه؟ بدل ما يجيب دايمنشن من هنا، لا هو خد ده من هنا تمام، وانا اشوف بقى من ده وده 50،
يعني انتوا متخيلين يا جماعه ان انا ابقى واقف على الحديد، ابقى واقف على الحديد فوق اللي هي اللير التانية، واقيس من ده لده، يعني وانا واقف هناك كده بالنظر اشوف ده فين، او السيخ الحديد اللي جاي من الاوتلت ده راح على هناك، اروح اقيس منه عشان اجيب ال50. طب ما انت ممكن تحط دايمنشن من هنا، يعني انت لو حطيت دايمنشن من هنا اكيد مش هتتعب يعني. في حاجة تانية، هو عامل لي دايمنشن من هنا لهنا كهوريزونتال. طب ليه انا امشي بالمتر 5 متر ونص؟ طب ما انت من هنا حط دايمنشن، خلاص انا كده عرفت الهوريزونتال. وطبعا ده خرسانه، فمستحيل ان انت تعوز الفيرتيكال بتاعه، يبقى لان خلاص ده مش حائط. فانت كده انا عايز الهوريزونتال من هنا، من هنا بس، او حتى لو انت عملتها من هنا خلاص، نفس الكلام من هنا. هو هنا عامل لي من الاوتلت ده للاوتلت ده. طب انا هعمل بيهم ايه يعني؟ فين الريفرنس بتاع ده؟ كده انا اضطر ارجع لاول واحد، اول واحد ده، ان انا اجيب الدايمنشن ده من هنا لهنا، وبعد كده من ده اجيب الدايمنشن بتاعه من هنا لهنا، وابدا بقى اعد بقى من ده لده 5 متر 40 او 5 متر ونص، ومن ده لده 2 متر ونص، لان هنا هو مش بيديني ريفرنس، يعني هو عشان اجيب ده خلاني ارجع لده. فطبعا موضوع الدايمنشنز يا جماعه موضوع مهم جدا، ولازم نهتم بيه كمكتب فني، وهوريزونتال وكفيرتيكال. يبقى لازم الدايمنشنز بتاعتنا تبقى من حوائط خرسانيه، بيمز، او اعمده. ده كده بالنسبه لموضوع الدايمنشنز، وارجو يا جماعه ان انتوا تهتموا بيه جدا جدا. هنخش في بعد الموضوع ده مشكلتين ممكن تقابل اي حد في الموقع. المشكله الاولانيه يا جماعه، البوكس لما يكون معمول انا حاطط اوتلت، ومثلا كان في اولد شوب دروينج وبعد كده بقى في نيو شوب دروينج، يعني هو هنا كان جاي مثلا من اوتلت ثاني واتلغى الاوتلت ده. طيب لما يكون حاجه زي كده تتلغي، يبقى لازم يا جماعه انا ما اجيش هنا واروح اعمل تيب بس وخلاص كده. التيب ده بيتعمل في الفيرتيكال بس، انما في الهوريزونتال ده مستحيل ان انا اعمل التيب ده بس وخلاص، لان في اثناء صب الخرسانه متوقع ان يحصل اي حاجه، وبالتالي الخرسانه ممكن تدخل من هنا تروح على البوكس تسد، وبالتالي احنا هنا الماسوره دي كلها اتملت اسمنت، وبالتالي يبقى انا كده سديت مسار من المسارات اللي انا المفروض اعملها تحت. طب لو الكلام ده اتكرر كتير في الموقع، يبقى انا بالتالي هقابل مشاكل كتير تحت، وهضطر استخدم GI او AMT كونديوتس في الاكسبوزد. يبقى انا كده بتكلف اكتر من الاول. يبقى الحاجات دي انا لما اغير علبه لما اغير البوكس ده واحط البوكس اللي هو اليو، ومفيش هنا اي فتحه، انا كده ما خسرتش حاجه، بالعكس هو الموضوع اصلا كده هيبقى ارخص بكتير من ان انا بعد كده لما استخدم GI. هنا يا جماعه الريتيننج وول ده، هم هنا بيعملوا ريتيننج وول، وبالتالي بيحطوا وود وبيدقوا الحاجات دي في الخرسانه زي ما احنا شايفين كده. الحاجات دي بتدق في الخرسانه، البولز دي بتتعمل هنا في الخرسانه. طيب لو احنا فاكرين في الحلقات اللي هي في الاول، ان كان في شغل كان معمول له كذا لاير، او زي ما احنا شايفين كده هنا مثلا، بص البولتس بتدق هنا، وبالتالي هي بتتحط بتخرم في الخرسانه. طيب ايه المشكله بقى؟ لو احنا مثلا رجعنا كده على الرسمه دي، حتى ممكن نبص عليها، كان في بعض في المشاكل اللي عرضتها قبل كده، كنا بنلاقي لايرز عاليه جدا، يعني تكاد تكون ملزوقه في الطبقه العليا دي، بل بالعكس العمال كانوا بيربطوها بسلك رباط في الطبقه العليا بتاعه الحديد. بعد صب الخرسانه طبعا دي بتبقى هي على الوش، فلما يجي يعمل الريتيننج وول ويتعمل البولتس اللي انتوا شفتوها دي، وبالتالي دي هتخرم في المواسير دي، لان هي خلاص كده بقت ريجيد وماسكه نفسها، فلما بيجي يدق هنا بتبقى بتتخرم. ممكن باي حال من الاحوال يحصل كراك جوه الماسوره، فلما نيجي بعد كده نسحب الوايرز نلاقي مشكله، فممكن دي مشكله تقابلنا بعد كده. وبالتالي احنا لما بنيجي نشتغل في الستيل قبل صب الخرسانه، يا ريت نراعي الموضوع ده. ودي كانت اخر مشكله معانا. يا رب تكونوا استفدتوا النهارده معانا، وبشكركم كلكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.